مشاهدينا ومتابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. احنا مباشرة نتواجدوا امام الملاعب الامير مولاي عبد الله. كما تشوفوا الصورة، هذا هو الملعب الاولمبي بعد ما ركبت الارضية، تبارك الله اللهم بارك. تيغلفوا في التسقيفة ديال المدرجات، الواجهة الخارجية ديالو كما تشوفوا الصورة غيكون الابيض والازرق. غتبقاو معنا في الفيديو، غنحاولوا نقربكم جميع الجديد اللي كاين هنا في الملعب الامير مولاي عبد الله. الاشغال الخدامة اللهم بارك. غتكون واحد القنطرة هنايا اللي غتربط لينا ما بين بريستيجيا والملعب الاولمبي، هاي تشوف على الصورة. بالنسبة للملعب الامير مولاي عبد الله هو هذا كما تشوفوا الصورة. هاد البلاصة هنايا اللي الكل ركب فيها ال barre sécurité، هو تشوفوا اصفر. تقريبا مبقى فيه والو، غيسالي هاد ال barre sécurité. الاشغال اللي غادي بواحد السرعة فائقة اللهم بارك. عملية التغليف فيه خدامه كما تشوفوا الصورة. ان شاء الله بحول الله غتسرع، غتكمل هاد كيما نقولوا تنقى الدنيا، غادي تسرع عملية التغليف بواحد السرعة ان شاء الله فائقة. واحد الشهر ان شاء الله غنشوفوا تطورات كبيرة هنايا في الملعب كما تشوفوا الصورة هنايا. ما كان واحد ال barrière هنايا بالاخضر، واحد ال bâche هنا بالاخضر. حنا الحمد لله كما تشوفوا الصورة ركب هاد ال barrière بالاصفر. الحديد كما تشوفوا ديال التغليف هي وحده تتصاوب في مدينة تماره، تيحاول يسالم المأموريه. كاين واحد جوج ورشات في مدينة تماره، تما تيتصاوب الحديد اللي تيتغلف به الواجهة الخارجية ديال الملعب، كما نقولوا لك ال secteur ديال ال tôle à la commande توجد هنا في مدينة تماره. تجد هنا الملعب الامير مولاي عبد الله في الرباط، بهاد الجوار بالمسافة قريبه. المونتاج كما نقولوا ديال الحديد تيكون في مدينة تماره ديال التغليفه ديال الواجهة الخارجية، وتيتنقل في boîte char وتيجي هنا وتيركب هنايا في الواجهة ديال الملعب ديال الامير مولاي عبد الله. كما تشوفوا الصورة كاين تغيرات كبيرة اللهم بارك. شوفوا كاين اللي تيبان كامل بعد ما كان هادو هاد ال barrière هنا مدرقو. الحمد لله اشغال بانت، كاين واحد التغيرات الكبيرة. كاين تغيرات هنا ديال القنطرة اللي غنحاول نمشي معكم الفيديو حتى ليها، غتشوف هاد التغيرات هنايا مبقاش فيها اشغال بزاف. المهم الحمد لله الاشغال غادية بواحد السرعة فائقة في الملعب هنا الامير مولاي عبد الله. الاشغال هنا اللي خدامه ليل ونهارا، كاين ال équipe ديال النهار و équipe ديال الليل. ها هو كيما تشوفوا معنا الطاولة هذه اللي زومت لكم عليها، تتصوم مدينة تماره وتجي تركب. كاين واحد جوج ورشات تما كاين في حي النهضة والمسيره واحد، تتمونطا تما كاين الحديد ديال الطاولة، تركب الطاولة تما كاين في الورشة، تيهزو تينقلوه هنا للملعب وتتمونطا. الاشغال اللي غادي تلقى الاشواط كبيرة اللهم بارك. شوفوا من الصورة كاين تطورات كبيرة، تطورات كبيرة في الملعب، والاشغال اللي كاين هنا من جنب الملعب تطورات كبيرة اللهم بارك. تنشوفوا الاشغال هنايا بعد ما هاد القنطرة هادي اللي تتربط لينا ما بين حي الرياض والملعب الامير مولاي عبد الله. راه ما بقاش فيها الاشغال بزاف، بقى شي رتوشات قليله. الدروج على اليمين وعلى اليسار، الدروج تيهبطوا حي الرياض راهم كملوا هنايا، الدروج تيهبطوا هنايا لشارع حسن الثاني المدخل ديال الملعب ديال الامير مولاي عبد الله. القنطرة اللي كانت الدور هنايا ديال الجماهير اللي غتكون ضيفه على ال terrain ان شاء الله بحول الله، استضافة كاس افريقيا 2025 واستضافه كاس العالم 2030. الاشغال كاين واحد التطورات كبيرة هنا في الملعب كما قلت لكم. كاين équipe تيخدم بالليل وبالنهار. الاشغال بدات تبين على التطورات ديالها، ديال الملعب تيبان. كاين واحد الاطمئنان كبير هنا في الملعب. اللي غير ان شاء الله يكمل ان شاء الله قبل الوقت المحدد ديالو ان شاء الله. مبقاش فيه الاشغال الكبيره، الاشغال الكبيرة كل حيدات اللي غتبقى ان شاء الله هي عملية التغليف راه خدامه وغتعاود تسرع ان شاء الله واحد السرعة فائقة ان شاء الله. القنطرة هي هادي كما تشوفوا من الصورة اللي مبقاش فيها بزاف ان شاء الله غتسالي. شفتوا الدروج هما اللي كانوا باقيين، بقى فيهم les finitions تصاوبوا، بقاو واقفين مع السباقه ويكون واحد ال barrière ان شاء الله هنا، واحد ال barrière في هاد القنطرة هنايا. شوفوا الصورة هي اشغال مازال خدامه اللهم بارك. قلت لكم هنا وهنا في جانب الشارع، في الملعب، في القنطرات، القنطرة ديال الملعب الاولمبي، القنطرة ديال الملعب الامير مولاي عبد الله اللي سالات قدرات الاشواط الكبيرة مابقاش ليها بزاف وغتسالي ان شاء الله. بقاو شي رتوشات خفاف les finitions وغادي تسالي. ها هما الدروج هادو شفتو مبقاش بزاف. هنايا كاين واحد البوتشارات اللي واقفين هنايا اللي مشرفين الطول ديال عملية التغليف اللي كما قلت لكم تجي من مدينة تماره. نحاول نشد لكم الصورة من هنا. ها هما الكميات كلهم مشارجين بالطوله، هيا ديال ال commande اللي تيجيبوها من مدينة تماره، الورشة ديال مدينة تماره، وتجي هنا تلصق في ال terrain direct بلا ما تيبقى يديروا هنايا الورشة. هنايا تيحاولوا يستغلوا المساحة هنايا باش هذيك المساحة تخدم. تمت عملية التزفيت ديالها وتم الخدمة الارضية، تيحاولوا باش يربحوا الوقت. كاين شوية الشمس من هنايا مع اتجاه هنا. شفتوا قلينا غير نودعوكم. السلام عليكم، الله يعاونكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.